وللحديث عن قائمة الخضر في كان 2017 ينضم إلينا في الأستوديو زميل حفيظ دراجي المعلق بقنوات بين سبورتس. كابتن حفيذ، مساء الخير، كل عام وانت بخير. كل سنة وانت طيبة. كابتن حفيظ، الآن هل دفع اللاعبان بالفعل ثمن التصريحات بعد النتائج السلبية نوعا ما للمنتخب الجزائري الأخيرة، أم أن ليكنز محق في اختياراته لهذه التشكيلة؟ من حق الإعلاميين أو المتابعين أن يعطوا هذا الانطباع أو يحللوا الأمر بهذا الشكل بأنهم دفعوا الثمن، ولكن لحد الآن ليس هناك شيء رسمي لا من المدرب ولا من الاتحاد بأن اللاعبان أو بعض اللاعبين لم يكونوا ملتزمين في المباراة أمام الكاميرون التي قيل عنها الكثير. الاختيار يجب أن نتحدث عنه من الناحية الفنية بالدرجة الأولى. مهما كان الأمر مجاني لم يعد مجاني تاع مونديال 2014 أو قبل ذلك، لم يعد يلعب كثيرا في نادي ليغانيس. هو كان تقريبا سبب في المشاكل التي حدثت في مباراة نيجيريا، المشاكل الفنية داخل أرضية الميدان، بعض الأخطاء نعم. فغولي لم يعد يلعب كثيرا كذلك في نادي ويست هام، ناقص منافسة. أعتقد بأنه من الناحية الفنية مهما كانت موافقتنا أو لا لقرار المدرب، فإن القرار نسبيا يبدو منطقي، خاصة بالنسبة لمجاني. بالنسبة لفغولي حضوره كقائد كان ممكن، أنا من رأيي كان ممكن يكون في صالح المنتخب حتى ولو لم يلعب كأساسيا، ولكن يبقى فغولي عنده وزن حتى كبير. على مستوى المعنويات، نعم. مستوى قيادة المنتخب، احتضان اللاعبين، نعم. خاصة في تحدي جديد وتحدي يعني ليس بالسهل بالنسبة للمنتخب الجزائري في الكان القادم. أنا من رأيي أعتقد بأن الاستغناء عن فغولي في نهائيات كأس أفريقيا قد يكون غير لائق على الأقل في الوقت الحالي، لأن المنتخب يفتقد اليوم لقائد. لو تلاحظي كل التشكيلة تحبي تختاري أي قائد ستجدين صعوبة في اختيار قائد الفريق في التشكيلة. ممكن يكون إبراهيمي، ولكن فغولي عنده وزن كبير جدا، ليس فقط من الناحية الفنية ولكن حتى من الناحية المعنوية ومن الناحية الشخصية، لأنه ثبت وجوده لاعب اللي يبكي فوق أرضية الميدان ويبكي في غرف حفظ الملابس ويشجع ويساند زملائه حتى لما لم يكن يلعب أساسيا، بالإضافة إلى أنه لاعب صغير عمره 25 سنة، لا يجب أن ننسى حدامي. وبالتالي المنتخب أبوابه ما زالت مفتوحة للاعب من حجم فغولي، وربما هذا ما دفع ببعض المتابعين والإعلاميين بالفعل للتوجه لهذا التفكير، ربما مثل ما ذكرت خاطئ، باعتبار أنه دفع ثمن بعض التصريحات والانتقادات وبعض المشاكل التي كان المنتخب في غنى عنها بالفعل بعد مباراة المنتخب الكاميروني. أنا شخصيا لا أرى من هذه الزاوية حدامي، أعتقد بأنه خيار فني أكثر مما هو شيء آخر، لأنه ليكنز لم يكن موجودا كمدرب والاتحادية لا تعاقب اللاعبين بهذا الشكل، وبعدين فغولي ليس أي لاعب، وبالتالي أتصور بأن الأمر فني أكثر مما هو شيء آخر. فغولي لا يلعب كثيرا، مجاني أيضا لا يلعب كثيرا، وبعدين تراجع مستواه كمدافع. عندنا مشكل في الدفاع. قولي لي بأنه فغولي أفضل من بعض اللاعبين الجدد، نقول لك أي نعم ممكن. لذلك أنا من رأيي أن فغولي مثل ما ذكرت حتى على مستوى الخبرة، يعني نعم. فقط تواجده نعم. في المنتخب فعلا. في كان 2017 هذا له قيمة كبيرة. الآن في اختيارات المدرب ليكنز، برأيك هل بالفعل سيتم تعويض غياب وهذه الثغرة الكبيرة سواء بالنسبة للقائد مجاني أو الفغولي؟ صعب إيجاد القائد من الناحية المعنوية. من الناحية الفنية أعتقد بأن مجاني يمكن تعويضه بعدد كبير من اللاعبين. فغولي لم يعد يلعب حتى في المنتخب في المباريات الأخيرة، وبالتالي لأنه عندنا زحمة في الأمام وفي وسط الميدان. تعرفي بأن الفريق اللي عنده سوداني وعنده رياض محرز وعنده إسلام سليماني عديد الأسماء الكبيرة، نعم. وأيضا الجاهزة نعم. على المستوى البدني والنفسي. طالب لا يمكن تعويضهما كذلك، لاعبان متميزان بإمكانهما أن يؤديا نهاية كأس أفريقيا في المستوى، لكن تعرفي بأنه في هذه المنافسة أنت تحتاجي إلى أرمادة، تحتاجي إلى 23 لاعب، لأنك صحيح. لا تتوقعين ما يحدث. قد يصاب سليماني في أول مباراة، قد يصاب محرز في أول مباراة، فأنت مطالبة بأن يكون لديك هذا الكم. شيء الملاحظة على تشكيلة ليكنز أنها في كل منصب عنده لاعبين اثنين، يعني لم يترك المجال للصدفة. وبعدين هذه خياراته يجب احترامها، لأنه مدرب موجود للاختيار، واختيار التشكيلة سواء تشكيلة 11 لاعب أو 23 لاعب ليست مطروحة للاستفتاء طبعا. نعم، لكن برأيك الآن هي اختيارات وتتحمل مسؤوليتها بالفعل المدرب ليكنز، لكن في هذه الفترة في التحدي القادم في الجابون 2017 مثل ما قلنا رهان كبير بالنسبة للمنتخب الجزائري مع كل هذه الأسماء المتواجدة. هل هو بالفعل قادر على رفع سقف التحدي ومنافسة منتخبات ليست بسهلة أيضا في المجموعة؟ على الورق قادر. الشيء الجميل هذه المرة هو أن الضغط
لم يعد كبيرا على عناصر المنتخب الجزائري، لأنه ليس المرشح رقم واحد بالنسبة للجزائريين وبالنسبة حتى لمتتبعي الكرة بسبب نتائجه في تصفيات كأس العالم. المنتخب اللي تعثر أمام الكاميرون ويخسر أمام نيجيريا ليس مرشحا للفوز بنهائيات كأس إفريقيا شهران بعد ذلك. وبعدين اليوم تجدين نفسك حدامي أمام تونس، المغرب، مصر، السنغال، مالي، كلها منتخبات قوية جدا، مجموعتنا قوية مثل ما مجموعات. لذلك قلنا أنه الرهان صعب. نعم، المستوى الآن على مستوى القاري صار كبير جدا وراقي، وبعدين الظروف مختلفة. أنت لو لن تلعبين في ملعب ستانفورد بريدج أو في لندن أو أنت تلعبين في الجابون، ظروف مناخية صعبة. لكن بالأسماء التي ذكرناها، سوداني، محرز، سليماني، المتألقين في الدوري الإنجليزي الممتاز من أفضل الدوريات العالمية، برأيك هل هم غير قادرين على تحقيق حلم المنتخب الجزائري والجزائريين، الشعب الجزائري، في كان جديدة؟ أنا أتوقع بأنه الكان التي منعت الجزائر من احتضانها سيكون من الصعب أن تمنع من التتويج بها. كان 2017 منحت للجابون على حساب الجزائر، ولكن من الناحية الفنية أتصور بأن سيكون التعويض، وبإمكان المنتخب الجزائري أن يتوج بلقب الكأس التي كان من المفروض أن تنظم في الجزائر. من خلال الدور الأول برأيك والمنتخبات التي سيواجهها المنتخب الجزائري، حظوظ مجموعة ليكنز الحالية؟ الفوز بالمباراة الأولى مهم جدا بالنسبة للمنتخبات، سواء بالنسبة للجزائر مع زيمبابوي أو لتونس مع السنغال. ضروري الفوز بالمباراة الأولى، لأنه دخول المنافسة بفوز مختلف تماما عن دخول المنافسة بخسارة أو تعثر، خاصة وأنه المنتخبات الإفريقية الآن قوية جدا، وتعرف الآن المنتخب الجزائري جيدا وتعمل له ألف حساب. لذلك مهمة صعبة، الضغط ليس على اللاعبين الجزائريين، المهمة صعبة ولكن التتويج ممكن. المواجهة العربية في كلمة؟ كنت أتمنى أن تكون الثالثة، الثانية صعبة شوية، خاصة الثانية تكون صعبة. كنت أتمنى أن تكون الثالثة، وأنا متأكد بأنه ستكون مواجهات عربية في أدوار متقدمة، يعني بالإضافة إلى الجزائر تونس ستكون مواجهات عربية في ربع النهائي ونصف النهائي. حظ موفق للمنتخب الجزائري وأيضا لبقية المنتخبات العربية. نعم، لبقية المنتخبات. شكرا جزيلا لك يا كابتن حفيظ الدراجي على قنوات بين سبورتس. شكرا.